السلام عليكم، وعودة كبيرة بعد غياب طويل. الأهلي النهاردة قدر يكسب بتروجيت نتيجة 2-1 في ماتش يعتبر كان كويس. بس كان فيه يعني حاجات هجومية وقرارات خطأ، وكان فيه قرارات فيها استعجال، وكان فيه حاجات فيها تسرع. ماتش كان ممكن الأهلي يقدر يوصل له 6 و7 يعني. بس يلا، أهم حاجة الفوز. وبجد يعني الفريق بقى شكله كويس جدا آخر كام ماتش. نيجي الأول نتكلم على التشكيل. الأهلي بدأ الشناوي حراسة المرمى، قدامه ربيعة والعش، وباك يمين محمد هاني، باك شمال كريم الدبيس. قدامهم مروان والسولية خط نص، وقدامهم قفشة وإمام وحسين وجراديشار. الماتش بدأ اللي هو فيه هجمة هنا وهجمة هنا، وبعدين الأهلي بعد أول بالظبط 5 دقايق بقى ليه محاولة على الجون، كانت تسديدة كريم الدبيس. تسديدة كانت كويسة جدا، وفي برضه تحركات كويسة، وفي لا مركزية خصوصا عند إمام عاشور اللي كنت تلاقيه في كل حتة، تلاقيه بيتحرك يعني تحت، وساعات بيروح عند جناح يمين ويسقط عند الجناح الشمال. وساعات يعني كان بياخد مكان جراديشار خصوصا يعني في نهاية الشوط الأول كده. بعد أول ربع ساعة قدر مصطفى العيش يقطع كرة كويسة جدا بمجهود منه يعني، مجهود محترم بصراحة، وباص الكرة لإمام اللي بيلف بالكرة، ويقوم شايط تسديدة جامدة يعني تفتح لك الماتش. هي حاجات زي دي، ماتشات زي دي بتبقى محتاجة تسديدات. تسديدة ممتازة، الأهلي يقدر يسجل أول. وبعد الهدف ده يعني كان في مساحات بالكوم في خط دفاع فريق بتروجيت، بس الأهلي ما قدرش يستغلها. يعني ما كانش فيه برضو هجمات أخطر. الهجمة اللي يعتبر أخطر هجمة كانت في الشوط الأول، اللي قفشة لعبها لإمام اللي عدى من المدافع ورقص الحارس. وجاي لسه كان هيشوط، قام كريم الدبيس شايط جت في الشبكة الخارجية. يعني كان ماتش يعني كان كويس. الأهلي كان يقدر الشوط الأول يخرج من الشوط الأول 3 مرتاح يعني. آه، مهم يعني الشوط خلص 1-0. نزل الأهلي الشوط التاني، يعتبر كان فيه تراجع شوية. أول 10 دقايق كده كان بتروجيت مسيطرة، وكانت بتروح بهجمات، وكان في تعامل مع الكرة العرضية اللي بينفذوها بشكل كويس جدا. الشناوي يعني شال كذا كورة. والدفاع برضو يعني كان في تعامل مع الكور اللي هي العرضيات، والكور اللي هي كان بيحاولوا يعملوها بالمرتدات. المهم يطلع السولية، ويطلع الشحات، وينزل مكانه نيدفيد، وينزل محمد عبد الله اللي محتاج ياخد فرصة أكتر من كده، ومحتاج وقت أكتر من كده، ومحتاج مثلا إنك تديله مثلا ماتشات يعني أساسي. الواد بصراحة يعني بقاله كام ماتش اللي هو بيحاول بينزل، عنده حاجة، عنده شخصية، عايز يعمل حاجة. نزل الماتش ده بعد نزوله يا دوب يعني بالظبط 7 8 دقايق، قدر بمجهود فردي منه يصنع كورة ممتازة لجراديشار، اللي هو يعتبر يعني محمد عبد الله عمل كل حاجة في الكورة، وجراديشار برضو يعني التمركز بتاعه والتحرك كان كويس. والنهارده يعتبر الكور العالية كلها كان قدر يعني يفوز بيها، والالتحامات. فبجد يعني هدف كويس ومجهود كويس. والاتنين يعتبر يشكروا على الهدف ده. محمد عبد الله عمل كل حاجة، وقطع وبص وشاف الجراديشار والتحرك بتاعه. قدر الاهلي يسجل الجون التاني، وانت يعتبر يعني 90% خلصت الماتش. بس الفرقة اللي قدامك يعني ما رمتش المنديل، لا كانت بتحاول برضو خصوصا اخر 5 6 دقايق، وقدروا انهم يسجلوا هدف في الاخر. هدف ما كانش ليه اي 3 لازمة، بس مش فاهم يعني. ممكن يكون خط الدفاع بسبب الفترة اللي فاتت بيبقى فيه إصابات كتير، وواحد يدخل مكان واحد على طول، مفيش انسجام. بجد يعني كولر محتاج يراجع، خصوصا يعني كام ماتش، اخر 3 ماتشات بيسجل فينا اهداف يعني. غير كده يعتبر يعني كان النهارده الريتم كان كويس، كان فيه جمل، كان فيه حاجات بتتنفس في الملعب. فوز مهم جدا للاهلي، تقدر انك تفضل ضاغط على بيراميدز. هي صدارة مؤقتة بس يعني كويس، اللي هو الفوز بيجيب فوز زي ما بيتقال. بس اهم من الفوز، اهم انك رجعت تاني للاداء، رجعت تاني للشكل الجمالي، رجعت تاني للسيطره، وانك بتنهي الماتشات، رجعت تاني إن عندك حلول كتير، رجعت تاني يعني عندك مهاجم جديد بتاعك بيعمل ارقام كويسه. يعني في تالت ماتش عمل 5 مساهمات، تالت ماتش على التوالي بيسجل فيه، دي حاجه كويسه برضه. دي حاجه كلها بتبقى في مصلحه النادي. كل ده عامل النادي الاهلي في اللي جاي، وباذن الله الفتره الجايه يعني
مع بن شرقي بقى، ومع العودات اللي ترجع اللعيبة مع معلول، مع اللعيبة اللي ترجع من الإصابة، ده يفيد الأهلي يعني. السلام عليكم.